الجزء الأول: مشاركة المجتمع المدني في تصميم اتفاقية وقف إطلاق النار. لنفرض أن هذه القطعة تمثل اليمن. حالياً تتبع المنطقة ألف للطرف الأول، والمنطقة باء تتبع للطرف الثاني، وأطراف كثيرة تتقاتل عشان تحصل على حصة من هذه القطعة. وعلى القطعة في خطوط تماس معقدة وتتغير باستمرار، وما بين هذه الخطوط يعيش اليمنيين تحت وطأة حرب جائرة وأزمة اقتصادية خانقة بدون توقف من 7 سنين. في حالات الصراع والحروب والأيام الصعبة، كيف يمكن للشعب أنه يعيد على الأقل الروتين الطبيعي لما كانت عليه الأمور قبل هذه الخطوط؟ عملية السلام في اليمن التي تقودها الأمم المتحدة هي إحدى الفرص التي قد تمكن اليمنيين من إنهاء الحرب في بلدهم. تحقيق وقف إطلاق نار شامل بين الأطراف المتصارعة يمثل عنصر مهم وحاسم في هذه العملية، حيث يتفق المتحاربون تحت إشراف الوسيط الأممي على وقف إطلاق النار وإعادة الحياة ولو بشكل جزئي إلى طبيعتها في كل مناطق اليمن. غالباً ما تكون الجهات المشاركة في مفاوضات وقف إطلاق النار هي تلك الأطراف المشاركة مباشرة في النزاع، مثل الحكومات والجماعات المتمردة. ومع ذلك فإن الفشل في إشراك أصحاب المصلحة الآخرين مثل المجتمع المدني يمكن أن يؤدي إلى فشل وقف إطلاق النار. ليش؟ لأنهم أحد أهم الأطراف المعنيين بشؤون ومصالح بلادهم، ودورهم يتركز في تمثيل مصالح الناس مقابل مصالح الأطراف المتنازعة. هناك عدة أشكال لمشاركة المجتمع المدني في عملية وقف إطلاق النار، وهي على مراحل، لكن من المهم أن يبدأ دورهم في مرحلة تصميم اتفاقية وقف إطلاق النار، الأمر الذي يحدث في المسار الثاني من عملية السلام. المسار الثاني وهو المصطلح المستخدم لوصف المفاوضات غير الرسمية، والتي غالباً ما يشارك فيها ممثلو المجتمع المدني وقادة المجتمع اللي يشتغلوا على التأثير على محادثات السلام الرسمية، واللي تحدث على مستوى المسار الأول في عملية السلام. يشمل المسار الثاني عدد من النقاشات والمنتديات، واللي بيكون هدفها بناء إجماع عام حول عدد من القضايا، مثل إيش النقاط اللي لازم تكون موجودة في اتفاقية وقف إطلاق النار، وكيف يمكن تنفيذ مثل هذه الاتفاقية. وبالتالي هذه النقاط تتحول لصانعي القرار من الأطراف المتنازعة والوسطاء من الأمم المتحدة، وهم المسؤولين عن تسهيل عملية المفاوضات لإدراجها ضمن المسار الأول. يعني في مفاوضات الصراع الرسمية اللي بتحدد خطوط التماس وكيفية التعامل مع خروقات وقف إطلاق النار، مشاركة ممثلي المجتمع المدني في هذه المرحلة مهمة، لأنه بإمكانهم توفير السياق الاجتماعي للنزاع ومساعدة الوسيط الأممي على فهم سبب بدء النزاع وما يجب القيام به لإنهائه. يمكن أن تكون هذه المعلومات حاسمة أثناء المفاوضات، لأن فهم الأسباب الجذرية للنزاع يمكن أن يساعد الأطراف المشاركة في وقف إطلاق النار على التوصل إلى وسائل أكثر فاعلية لمعالجتها. توضيح احتياجات الأشخاص المتأثرين بالنزاع وأيضاً أمر يمكن للمجتمع المدني القيام به لضمان أقصى حماية للمدنيين ومصالحهم أثناء وقف إطلاق النار. ولضمان فاعلية هذه المشاركة، من المهم تعزيز قنوات الاتصال بين مؤسسات المجتمع المدني على الأرض والجهات الفاعلة على مستوى المسار الثاني، وكذلك الوسيط الأممي. يمكن لممثلي المجتمع المدني في المسار الثاني سد الفجوة من خلال إجراء مشاورات دورية ومنهجية مع مؤسسات المجتمع المدني المتواجدة على الأرض في جميع أنحاء البلاد، بما في ذلك المناطق الريفية. وبهذه الطريقة يمكن لممثلي المجتمع المدني في المسار الثاني المساعدة في تصميم اتفاقية وقف إطلاق نار تعكس حقاً آراء واحتياجات قطاع عريض من السكان. وبالمثل يمكن لمكتب المبعوث الأممي إنشاء وحدة دعم المجتمع المدني اللي تشرك الجهات الفاعلة في المجتمع المدني من خلال تزويدهم بالمعلومات وتلقي التعليقات منهم حول عملية وقف إطلاق النار. يمكن للمنظمات الدولية الأخرى دعم هذه العملية على المشاركة في التصميم والتفاوض حول تنفيذ اتفاقية وقف إطلاق النار. قائمة الاقتراحات هذه ليست شاملة، ولكنها توضح الطرق التي يمكن بها تمكين المجتمع المدني من لعب دور نشط في عملية تصميم وقف إطلاق النار.